31 مارس 2022 مصطفى announced على لينكدين ان هيكون في 18 مليونير بالدولار، هيكون في 95 مليونير بالدرهم، وهيكون في 203 مليونير بالجنيه المصري من الاي بي او بتاعت سويفل. وان ساعتها هيكون في خلاص في السويفل مافيا، وان ساعتها انت كنت اصغر سي اف او في تاريخ الناسداك. ودلوقتي الموضوع مختلف تماما للاسف. how does this make you feel؟ حاسس بايه بعد ما الدنيا كانت اعلى ما الواحد ممكن يحلم، ودلوقتي الدنيا اتغيرت؟ بص، في الاخر يعني هي مراحل، صح؟ يعني في الاخر المرحله دي اللي هي نهايتها كانت مارس 22، هي في الاخر اللي اتحقق فيها صح. فهي سويفل كانت اول شركه ملياريه تطلع من الشرق الاوسط على ناسداك. سويفل كانت اول شركه في العالم في النقل التشاركي بالتكنولوجيا بتطرح على اي بورصه في العالم. كل النجاحات دي اتحققت، وفي الاخر هي يعني وقائع على الارض. بعد كده بقى في مرحله ثانيه جت بعديها، اللي هو طب السهم نفسه عامل ايه في البورصه وكده، والمرحله دي ما نجحناش ان احنا نعملها، والسهم اوبفيسلي ترنح تماما لاسباب كتير يعني ممكن نتكلم فيها. وبعد كده جت بعدها مرحله ثالثه اللي هي مرحله التحول للربحيه، ودي اكشلي سويفل نجحت فيها ووصلت دلوقتي بقى لنا 10 11 شهر الشركه في حاله ربحيه كامله. فهي في الاخر بالنسبه لي هي مش ان هو ده ازاي احنا اتغيرنا من ده لده او ازاي ده شال ده او ده اثر على ده. هي في الاخر كلها مراحل، وفي مرحله بتنجح، مرحله بتفشل، مرحله بعدها بتنجح، مرحله بعدها بتفشل، وهكذا. وفي الاخر المرحله اللي بتنجح فيها بتاخد نجاحاتك وبتطير بيها وبتفرح وبتنبسط وبتبقى كده، والمراحل اللي في النص اللي انت فشلت فيها ريفلكت، طب ايه اللي اتعلمته، طب ايه المختلف، طب ايه كان ممكن يتعمل، طب ايه الظروف، طب ايه اللي ادى لده، وبتفضل ماشي. فمش حاجه بتشيل حاجه او حاجه مكان حاجه. من اول الطرح لحد دلوقتي ايه الرحله اللي خدتوها او ايه اللي حصل؟ بص، طبعا اول حاجه مرحله الطرح نفسها هي طبعا كانت في وسط كوفيد. ففي وسط كوفيد يعني في وسط ان انت عندك معدلات فايده تقريبا صفر، ففي كميه فلوس وكميه استثمارات ومستثمرين بيدوروا على شركات، والدنيا في 2020 2021 طبعا في تاثر كناس بكوفيد، بس كاسواق عالميه وكاستثمارات وكده الدنيا طايره وفي فلوس كتير وكله بيستثمر وكده. والحمد لله قدرنا ان احنا نستغل الفتره دي انه في فرصه والسوق مفتوح وكده، فطلعنا والتقييم حلو وكل الكلام ده. فدي سورت اوف ده كان وقتها. طبعا اللي حصل بعدها الدنيا اتغيرت تماما مارس 22. ظروف الحرب روسيا اوكرانيا، ظروف معدلات الفايده، ظروف العملات في الدول اللي احنا بنشتغل فيها، مصر باكستان الارجنتين تركيا، انهيار العملات بشكل كامل. فكره عامه ان الطبقه المتوسطه اللي احنا بنخدمها ده اتاثرت جامد جدا بكل الاوضاع الاقتصاديه في كل البلاد دي. فطبعا حصل حاله تدهور جامد جدا، سواء كسعر السهم، سواء لما انت بترجع تحط الارقام بتاعتك بالدولار، سواء القوه الشرائيه للمستخدمين بتوعك وهكذا. فكل ده كانت رحله طبعا فيها تاثر بشكل جامد جدا. فكره طبعا ان احنا بنطرح عن طريق السباك، ففي خصوصات معينه للسباك بتأدي ان انت بتعرف الفلوس انت هتاخدها في الاخر مش في الاول، ففي الاخر بتخلص بفلوس اقل بكتير قوي من اللي انت كنت متوقع ان هي تيجي، وهكذا وهكذا. وبعد كده بقى في مرحله وقت خلاص هو ده حصل، هو ما فيش هيتعمل، فاحنا محتاجين نرياكت للوضع ده. فلو احنا محتاجين نعمل ايه؟ احنا محتاجين ننتقل للربحيه بالفلوس اللي ااحنا معانا. فاحنا محتاجين بقى نركز، نقلل، نحسن كل الكلام ده. وفعلا المرحله دي خلصت خلاص وبتاع. ودلوقتي بقى مثلا دلوقتي ده مرحله، خلينا نقول المرحله الرابعه، اللي هو طب انا دلوقتي خلصت وصلت الربحيه وبقيت اكشلي بدخل كاش، بقيتش محتاج استثمارات جديده، قللت الحجم الدوله اللي انا بشتغل فيها كده. طب ازاي بقى ابدا انمو تاني؟ وازاي ابدا؟ النهارده لسه يوم الجمعه اللي فاتت بايعين المكسيك ب 12 مليون دولار، فدي فلوس ثانيه داخله. فلو طب انا ازاي بقى ابدا استخدم الفلوس دي في ان انا ابدا انمو تاني واجري تاني وادخل دور جديد تاني. فهي في الاخر رحله مستمره، ملهاش نقطه بدايه معينه او نهايه معينه، هي رحله مستمره فيها مراحل، بتطلع بتنزل بتجري بتقف وكده، بتعتمد على حالتك انت، حاله الاسواق، حاله الربحيه، حاله المستثمرين، حاله العملاء بتوعك وكذا، وبتفضل تجري. صح. بس هل في احداث معينه حصلت من اول ال 1.5 بليون او الواحد 1.5 مليار الفالويشن لحد دلوقتي؟ يعني ايه الاحداث اللي ممكن
هو طبعا المليار ونص نفسها جت في يوليو 21، وده كان اهم حدث اللي هو ادى للمليار ونص. هو فكره الاسعار الفايده القليله، فكره الاستثمارات الضخمه، فكره الناس عايزه تشوف حاجات عندها قدره عاليه جدا على النمو. احنا وقتها سويفل يعني كانت معدلات النمو طبعا عاليه جدا. احنا وصلنا كنا بدانا يمكن او بعد ما المرحله الثانيه من كوفيد خلصت في اول 21 كنا بنعمل مليون دولار في الشهر. خلصنا 21 بنعمل 10 مليون دولار في الشهر توب لاين. فاحنا بنتكلم على نمو 10 اضعاف في اقل من سنه. فدي كانت مرحله ان ده اللي المستثمرين بيدوروا عليه، وده اللي احنا بنحاول نوصل له. كانت البلان احنا نوصل لمليار دولار ايرادات خلال 5 سنين وكده. فدي كانت العوامل اللي ادت وقتها المليار ونص. ايه اللي بعد كده ادى ايه اللي بعد كده كانت تالت مثلا جينا مثلا اخر نوفمبر 21 طبعا ان البنك الفيدرالي بدا يعلي مستويات الفايده. فبدات الناس بقى تنتقل من فكره ان هو طيب انا النهارده بالنسبه لي فلوس النهارده زي فلوس كمان 5 سنين، فالمهم بالنسبه لي الفلوس هتبقى ان انا اقدر اوصل لايه ككابيتال جين، ان انا ازود راس المال بتاعي بقد ايه. انتقلنا لمرحله ان انا النهارده الفايده 6%، فانا لا، انا اهم حاجه بالنسبه لي ان انا النهارده كل سنه انا اقدر اعمل عائد قد ايه، واقدر اعمل توزيعات ارباح قد ايه، واقدر اعمل ربحيه قد ايه. لان انا الفلوس دي اذروايز بتكلفني 6% ان انا احطها، بتكلفني اعلى لو انت بتحط عوائد المخاطره وكده. فده حصل. فطبعا بدا التخارج شويه من بقى الاستثمار اللي هو الجريء بزياده، اللي هو النمو العالي قوي، لفكره اللي هو الحاجات الاسهم الاكبر، الاسهم اللي اوريدي بتوزع ارباح وهكذا. وبعد كده طبعا جت الحرب في مارس 22 قبل ما احنا نطرح باسابيع يعني. وطبعا دي بقى دي كان ليها اسباب، حاجات طبعا ادت حاجات مختلفه. ادت واحده منها طبعا تراجع في السوق عامه عشان الحرب واللي بيحصل والكلام ده كله، بس ادت برضو اكتر ليه ان هي تفاقم الوضع في الاسواق الناشئه اللي احنا بنشتغل فيها. لان طبعا بدات التضخم يزيد جدا بسبب اسعار الاكل، بسبب اسعار كل حاجه كانت معتمده على روسيا، على اوكرانيا، الكلام ده كله. فطبعا مع زياده تفاقم المشاكل النهارده انت عندك اسواق الناشئه برضو خلال الكوفيد كانت المعدلات الفايده قليله جدا، فهو قادر يستلف. فاسواق الناشئه كلها استلفت كم كبير جدا من الديون. بمجرد ما من ناحيه المعدلات الفايده عليت، فطبعا بقى مكلف جدا سداد الديون بالنسبه لهم، وبقى مكلف جدا هم يتدينوا اكتر. ومن ناحيه ثانيه الحرب اثرت على اسعار كل الحاجات، الكوموديتيز، الكلام ده كله. فبدا الوضع الاقتصادي يتفاقم جدا في الدول دي. بدات العملات تتراجع. النهارده لما العمله تتراجع عندنا مشكلتين. اول حاجه ان احنا كسويفل كشركه مدرجه في البورصه الامريكيه، فانت في الاخر بتحط ارقامك بالدولار. طبعا كل ما انت العملات عماله تتراجع، انت كل ده بيبقى تراجع انت في نتائجك الدولاريه، لان بسبب التحويل. والحاجه الثانيه ان انت مع التراجع ده تشيء قوه شرائيه للعملاء عماله بتقل، فانت الناس مش قادره تقدر ان هي. احنا في الاخر هدف سويفل ايه؟ هدف سويفل ان احنا بنقدم خدمه مميزه اكتر، بحيث ان انا اقدر النهارده املى الفراغ الكبير جدا ما بين حد يركب عربيته او تاكسي او الرايد هيلينج، وما بين ان حد يركب ميكروباص او يركب النقل العام. فالنهارده انا بحاول ان انا اوصل لكل الطبقه الوسطى اللي متسابه في الفراغ الضخم ده. بس المشكله طبعا الطبقه الوسطى دي برضو عماله متاثره جامد جدا بكل ده. فالقوه الشرائيه بتاعتها عماله بتقل، فلا تدفعه عمال بيقل. فطبعا ده كان البتاع. الحاجه الثانيه اللي حصل برضو انه في مارس 22 بسبب كل اللي احنا بنتكلم فيه ده، في اخر السباك المستثمرين بقى بيقرروا هم قد ايه من الفلوس اللي هم كانوا ناويين يحطوها هيحطوها فعلا. فطبعا بسبب ان احنا كل اللي حاصل ده في الاخر خدنا بس 15% من الفلوس اللي احنا كنا المفروض ناخدها، بسبب ان الناس معلش برضو عشان لو حد مش فاهم ايه السباك بيمشي ازاي؟ السباك بس بيمشي بدل ما انت تروح انت تطرح في البورصه بشكل مباشر، بيبقى اوريدي في شركه طرحت في البورصه كبس هيكله، بس كشركه كده يعني ما فيهاش اي حاجه غير ان فيها فلوس، وانت بتندمج مع الشركه دي، فبتاخد الفلوس اللي جوه الشركه وبتبقى انت في البورصه بطريقه ان انت اندمجت مع الشركه اللي هي كانت اوريدي في البورصه. فميزتها ان هي ممكن تكون اسرع شويه من الطرح العادي. بس طبعا مشكلتها الرئيسيه ان انت المستثمرين بيبقى عندهم قدره في الاخر خالص على التخارج يوم الطرح نفسه. ففي الاخر انت لغايه اخر لحظه انت مش عارف انت هيبقى لك فعلا فلوس قد ايه. وبسبب كل الظروف اللي احنا بنتكلم فيها دي، فانت في الاخر بقى لك فلوس اقل بكتير جدا من الفلوس اللي انت كنت متخيل ان هي هتبقى لك. فطبعا ساعتها انت ما تقدرش اني مور ان انت تمشي بالبيزنس بلان اللي انت اصلا كنت شغال عليها، لان انت معكش فلوس ان انت تديليفر على البيزنس بلان دي. فطبعا بترجع تاني بقى تماما، طب انا محتاج ارجع وابدا من الاول بقى اشوف انا النهارده اقدر فعلا افورد ايه. فطبعا النهارده عندي عدد البلاد اللي انا فيها، عدد الموظفين، عدد حجم الاستثمارات اللي انا بعملها، حجم التسويق. ما اقدرش اني مور ان انا اعمل كل اللي انا كنت بعمله ده. فبالتالي محتاج بقى ابدا اعمل اعاده هيكله تاني، وابدا اقلل عشان اقدر ان انا اشتغل واوصل لربحيه بالفلوس اللي معايا، اللي هي اقل بكتير من اللي انا كنت متخيل. طبعا اصلا كنت ليه من الاول عندي مستويات اعلى من الموظفين عشان انا كنت ماشي ورا بزنس بلان اعلى
اللي هي جابت لي المليار ونص واللي هي جابت لي الطرح. فالفكره انت بتتحول من ان انت كنت مرتبط ببزنس بلان بتجيب لك تقييم معين، بتجيب لك طرح معين، مستثمرين معينين، لان هي لا خلاص دي مش موجوده انيمور، فانا محتاج اغير واشتغل على بزنس بلان بتجيب لي ربحيه صح. بالفلوس اللي انا معايا. وبعدين اللي هو كنت معتمد ان في 85% هيكونوا داخلين، دخل منهم 15 بالظبط. والخريطه طبعا كانت انت ما محطوطه. تبقى معتمد على المبلغ كله، انت دايما عامل سيناريوهات، بس ما تبقاش طبعا انت في الاول مش طبعا كان قبل الحرب، قبل اسعار الفايده، قبل كل تراجع العملات، فمهما انت كنت عامل حسابك انه طيب اعمل مثلا سيناريوهات طب لو 50% ما جاتش، بس طبعا مش معتمد عليهم كلهم، بس برضه مش معتمد على بس 15%. فطبعا دي نقطه تحول كبيره يعني. طبعا. طب ابريل 2021 دلوقتي دخل 15% بس. 22 متاسف. لا. وبعد كده دلوقتي ايه بقى الخطوات اللي خدتوها؟ طبعا اول خطوه كانت اللي هو اعاده الهيكله الاولانيه اللي هي حصلت في مايو 22، اللي هو كان الهدف طبعا النهارده عايز اوصل للربحيه بظروف السوق اللي موجوده دلوقتي. وقتها مثلا كان سعر السهم مثلا نزل من 10 ل 7 مثلا، فاللي هو طيب بقى بيزيد على سعر السهم ده، على الاستثمارات اللي انا ممكن اجيبها، على حاله السوق في الوضع ده، انا النهارده محتاج بزنس بلان جديده. فالبزنس بلان الجديده دي كان فيها اول اعاده هيكله اللي هي توصلنا بيزد على ظروف السوق دي. طبعا المشكله ان هو ما بين مايو وما بين نوفمبر طبعا الوضع تفاقم بشكل كبير جدا في كل الحاجات اللي احنا اتكلمنا فيها دي، كاسعار فايده، سواء كل الحاجات اللي اتكلمنا فيها. فطبعا بقت حتى نفس البيزنس بلان الجديده اللي انت حطيتها في مايو 22 برضو ما توصلكش للربحيه الكامله، سعر السهم بقى خلاص مش موجود، كل الكلام ده. فبقيت انت محتاج بيزنس بلان ثالثه تقدر توصلك لده بحجب الظروف السودي. فطبعا جينا في نوفمبر 22 تاني قعدت هيكله تاني وتقليل تاني وكل حاجه عشان تقدر توصل. وخلاص بقى دي كانت الحمد لله دي كانت يعني اخر بزنس بلان. وفعلا بقى خلاص في ديسمبر البزنس خلاص وصل يعني بقى خلاص بقى عنده ربحيه نقديه وبيدخل كاش وكده وبس. وبقى شغاله كده بقى لها 9 شهور. وبعد كده كمان دلوقتي بقى بيعت مكسيك دي في فلوس كمان اكتر، فنبدا بقى ان شاء الله نخش بزنس بلان رابعه، بس المره دي بقى اعلى شويه بالعكس فيها شويه نمو تاني، نرجع تاني ممكن حاجه شبه اكتر مثلا اللي كان في مايو اللي هو لا البيزنس بلان الاولانيه خالص اللي كانت توصل $1 مليار، بس برضو لا الوضع اللي هو اتفرض علينا في نوفمبر بسبب الاوضاع دي، نرجع لحاجه اكتر في النص شويه شبه اكتر مايو وابريل 22. في ناس برضو كانت بتقول من الاسباب ان ده حصل ان التقويم او الفالويشن كان عالي قوي. تفتكر مبدئيا التقويم كان فعلا عالي، وازاي طلعتوا بالتقويم ده؟ بص هو في الاخر التقييم نسبي، يعني هو في الاخر انت النهارده لما تيجي تقيم هو يعني عالي وواطي ده بيعتمد على السوق عامل ازاي. لان النهارده اللي عالي ممكن يبقى واطي بكره، والواطي النهارده ممكن يبقى عالي بكره. فورا هل التقييم كان عالي مقارنه بالسوق النهارده؟ اكيد كان عالي جدا كمان. هل التقييم كان عالي مقارنه ببقيه الشركات اللي كانت بتطرح في نفس الوقت؟ لا، لانه التقييم كان مبني على المعدلات التقييم الاوبر وليفت ودليفري هيرو وكل الشركات اللي بتشتغل في بطريقه مشابهه مبني عليها. وكل الشركات دي برضو اسعار اسهمها طبعا مش نفس حجم سويفل، لان النهارده انت عندك بقى يعني انت بتنزل كل النازله للشركات دي نزلتها اللي هو اعاده التقييم العادي، وبعد كده بتنزل بقى عليها زياده فكره انت شركه صغيره، فكره انت شركه من الشرق الاوسط، فكره انت شركه بتشتغل في اسواق عملاتها منهاره، فبتتخبط اكتر مره. فكره انت كمان جايب سباك والناس ما بقتش عايزه السباكس فبقت خبطه اكتر. كان هل لو كان التقييم اقل كانت الخبطه هتبقى اقل؟ ممكن لا. في الاخر يعني انت في الاخر ممكن حد يقول والله انا لما السعر بينزل جامد قوي الناس بتفقد الثقه اكتر فبينزل اكتر كمان، بينما لو ممكن كان نزل سنه اصغر كانت ممكن ما يبقاش نفس البي ار حواليه، فكان ممكن اكشلي يقف عند مستوى معين. يعني صعب ان انت تقرر دلوقتي كان ايه اللي هيحصل يعني. بس مش عارف صح. طب انت قلت برضو ان سباك ساعتها ما كانش احسن طريقه ان حد يطرح بيها. تفتكر ده ما ساعدش لدرجه ايه، او ليه السباك مش احسن طريقه ان يحصل كده؟ ولو كنتوا اخدتوا طريق تاني كان ممكن الموضوع يبقى مختلف قد ايه؟ بص هو يعني فعليا وقتها ما كانش ينفع قوي يبقى فيه طريق تاني، لان احنا كنا في وسط كوفيد وبالتالي كان البيزنس نفسه اصلا احنا اتوبيسات يعني شركه اتوبيسات في كورونا، فما كانش قوي في طريق البرايفت ما كانش قوي متاح. وفي نفس الوقت انك تعمل اي بي او دايركتلي اول حاجه كانش ينفع تعملها وقتها في الشرق الاوسط، عشان حتى لغايه النهارده يعني مفيش شركات مطروحه في البورصه ما عندهاش ربحيه. دلوقتي القوانين في السعوديه بدات بتسمح بان انت تطرح في البورصه قبل الربحيه، بس مفيش حد لسه عمل كده اصلا. فلغايه النهارده
مش معروف لو ده فعلا بجد اوبشن ولا لا. بس وقتها اصلا ما كانش حتى اوبشن كريجيليشنز يعني. فانت مش تطرح في الميدل ايست عشان ما وصلتش للربحيه. مش تطرح في امريكا بطرح مباشر كاي بي او، صعب جدا جدا، لان انت جاي من الشرق الاوسط، ما عندكش اوبريشنز، ما عندكش براند نيم، ما حدش يعرفك. فانك تيجي مباشره وتكلم مستثمرين مباشره وتحاول تعمل اي بي او مباشره هتبقى صعبه جدا جدا. وعشان كده لو بصيت على الشركات الثانيه اللي جايه من بره، سواء من الشرق الاوسط زي انغامي، سواء من جنوب شرق اسيا زي جراب، في الاخر كله جه بطريقه السباك، لان هي ده اللي متاح. فهل كان ممكن يبقى في حاجه ثانيه؟ اعتقد كان هيبقى صعب. ليه الناس مش ليه الناس كانت حابه السباك وقتها وما بقتش حابه سباك دلوقتي؟ الناس كانت حابه سباك وقتها تاني عشان فكره السباك ان انا كمستثمر بحط فلوسي وباجي في الاخر بقرر انا عايز اكمل ولا عايز امشي. وحتى لو مشيت بيبقى عندي زي وارنت، ده اللي هو زي ايه مثلا، يعني كأن انا عندي كده ممكن اشتري تاني اسهم في المستقبل لو انا عايز بسعر ثابت. فكانت بالنسبه للناس طب انا كده لو هو اصلا كده مفيش فايده في البنك، طب ما احط فلوسي في السباك دي، لو ما حبيتش اكمل بقدر اخدها تاني اي وقت، وحتى لو خدتها تاني بيفضل عندي الميزه دي. فطب ما تحفه. لما طبعا الدنيا اتغيرت وبقى في 6%، لا انا مش هحط فلوسي اقعد سنه مستنيهم بيدوروا على شركه وممكن يلاقوا وممكن ما يلاقوش، ممكن كمان سنتين يرجعوا لي فلوس واكون انا خسرت 6% 12% خلال الفتره دي. فالناس بقت لا طبعا doesn't make sense ان انا اخد فلوسي كده محجوزه لمده سنه سنتين مع شركه بتدور على شركه ثانيه تندمج معاها. فده اللي حاصل. وده طبعا في حاجات بقى ثانيه ليها علاقه كمان بالجوفرنس بتاع السباك نفسها. فكره ان انت عندك اللي هو السباك سبونسر ده اللي هو بياخد اسهم مجانا بس ان هو بيلاقي شركه يندمج معاها. فطبعا الناس بقت بالنسبه لها طب هو ليه بياخد اسهم مجانا؟ هو كان مش خسران حاجه، هو ما عندوش سكين ان ذا جيم. فبدات الناس لما بدات الاسعار الاسهم بتاعه السباكس تنزل جامد، بدات الناس تقول طب يا جماعه طب ما هو اكشلي في مشاكل فاندمنتال هي اللي بتؤدي لده. فما بقاش الناس عامه كين. وبدات بقى كمان بقى في تغيير في قواعد في امريكا من الريجيليتور اللي هو الاس اي سي، بدا يخليها اصعب، بدا يحط لايبيليتيز اكتر على الناس اللي بتطلع شركات السباك، الشركه نفسها، الشركه معاها، البنوك. فالموضوع كله ما بقاش قوي خلاص زي ما كان خالص يعني ولا حاجه. او فين وفين لما بتلاقي دلوقتي سباك طالعه كومبيرد ل 2020 2021 كان اولموست كل يوم سباك. حاجه تانية برضو الناس كانت بتقولها ان الموضوع كان متسربع. ليه كان في سربعه؟ ان انتوا عايزين تطلقوا الشركه بالسرعه دي وتطرحوا في الوقت ده؟ عشان وقتها كان كورونا، كانت البيزنس تقريبا واقف، مش شغال، ما فيش حد بيركب اولموست، فما فيش اي ايراد داخل. لسه عندنا نفقات اوبفيسلي للتيم والفريق وكده، فلسه في بيرن شغال وخلاص اولموست معاش فلوس يعني. فاللي هو والتريز في الاسواق البرايفت من بقى فينشر كابيتال وكده صعب جدا ان انت مش شغال، فانت ما عندكش ايرادات. فجت السباك الاوبورتيونيتي بقى مختلف خالص، لان هو السباكس ما كانتش وقتها بيزد على انت النهارده بتدخل كام، كانت بيزد اكتر على هل انت ممكن تدخل كام، لان انا النهارده ايه الاوبورتيونيتي سايز. وطبعا النقل التشاركي من اكبر الفرص يعني احنا النقل التشاركي $1 تريليون سوق على مستوى العالم سنويا. فكانت بالنسبه لهم هو مش مهم النهارده ان في كورونا فالناس مش تركب الشهر ده، هو المهم ان هو الكورونا هتخلص في الاخر ولما الناس ترجع تركب ايه اللي هيحصل يعني. فدي كانت الفرصه ان احنا نوصل لده. ليه بقى كنا مستعجلين خلال البروسس نفسها؟ يعني طبعا كانت اوريدي التغيرات دي انت شايفها، انت شايف اوريدي ان هي معدلات الفايده بتزيد، شايف الحرب بدات، شايف المشرع الريجليتور في امريكا بيغير في القوانين. اليوم اللي احنا طرحنا فيه ل 31/22 ده هو انت بيزيكلي كلها بتعمل قوائم ماليه بتقدر تستخدمها بس لمده 9 شهور وبعد كده خلاص لازم تعمل اللي بعدها. فاحنا كنا اخر قوائم ماليه 30 يونيو 21 في 31/22 ده اخر يوم في 9 شهور. فلو احنا ما طلعناش لازم نستنى القوائم الماليه بتاعت 31 ديسمبر 21 اللي هتاخد لها كام شهر كمان. فكان دايما في فكره اللي هو انا خايف لو بقى كان الحرب مش عارف هي هتتحسن ولا هتسوق، وهي في الاخر سوقت فعلا. فدايما في فكره اللي هو انا النهارده عندي فرصه، انا مش عارف ايه، طبعا انا واخد مخاطره، انا مستعجل، انا مش عارف قوي ايه اللي هيحصل بعدها، بس انا برضو لو ما عملتهاش انا برضو مش عارف ايه اللي هيحصل بعدها. فاتليست اخد حاجه دلوقتي وما اتعامل وافضل اتعامل بعد ما اقعد وما عنديش حاجه تمام. وفي ناس برضو كانت بتقول ان النمو بتاع سويفل كان نمو مش طبيعي وكان محتاج يبقى ابطل من كده بكتير. بالظبط. ايه احقيه الراي ده؟ بص هو اجين لو انت يعني شلت الحاجات اللي حواليها وقلت انا النهارده عايز ابص على النقطه دي لوحدها، اكيد كان لازم يبقى ابطا من كده عشان تطلع بالراحه وتبني قواعد، كل الكلام اللي احنا كلنا متفقين عليه ومحدش بيجادل فيه. بس الفكره كلها هو ايه اللي حوالين، ايه اللي انت بتحاول تحل فيه. انت بتحاول تحل ان انت عندك مستثمر وعندك سباك وبتحاول تطلع وبتحاول توصل لارقام معينه وبتحاول تقنع الناس ان هي ما ترجعش فلوسها، فعايز توريهم ارقام رهيبه عشان يفضلوا وكده. ففي الاخر
ممكن حد يقول لك طب ما انت في الاخر عملت كده برضه، في الاخر 85% سحبوا فلوسهم فانت خسرت برضه. بس ما هو انت وقتها ما كنتش عارف 85% يسحبوا فلوسهم، وانت كل ما توري له ارقام احسن كل ما احتماليه ان هو يسحب فلوسه بتقل. فهي في الاخر هي جادجمنت كول انت بتعملها على حسب كل الظروف اللي عندك وبتقرر هتعمل ايه. لو انت دلوقتي لو انا عارف ان كده 85% يسحبوا فلوسهم خلاص اكيد همشي بالراحه اكتر، ما هي مش فارقه، ما انا كده مش هاخد فلوس. بس لو انا لا عندي امل ان ال 85% دي اخليها 70، لو انا وريت ارقام احسن اكيد ابقى عايز اوري ارقام احسن. صح 100% متفق على الموضوع. ولو احنا تعالى طيب نبريك داون او ناخد مراحل الاكسبانشنز او الاكوزيشنز اللي عملتوها. كان في شاتل عملتوا 4 اكوزيشنز، احكي لي كده عن رحله كل واحده عملنا 6 ان الاجمالي. هو اللي حصل ايه، خلينا نرجع تاني خطوه لورا. احنا قبل كوفيد كان سويفل هو بي تو سي بزنس، بيتعامل مع الشخص اللي بيركب. انت بتنزل اب وتحجز زي اي رايد هيلينج وبتحجز ده. وده قبل كوفيد كان مش حلو جدا، انت بتروح الجامعه بتروح المدرسه بتروح الشغل كل يوم. طبعا جه كوفيد ناس قاعد في البيت، ما بقاش اصلا ناس بتتحرك. حتى بعد كوفيد بقى ناس تحركاتها مش كل يوم، ممكن تشتغل في مكان مختلف شكل. فالبي تو سي دي بقت صعبه جدا ان انت توصلها. وبعد كده كل المستثمرين اللي انت كل المستخدمين انت قاعد تصرف كميه فلوس رهيبه ان انت تجيبهم وتستحوذ عليهم ويستخدموا، كلهم خلاص بطلوا يركبوك في كوفيد، وانت بقى محتاج ترجع تصرف تاني على ديجيتال ماركتنج وعلى سوشيال ميديا عشان تجيبهم كلهم تاني. فطبعا الموضوع مكلف جدا وصعب جدا. فبدانا بقى خلال كوفيد ان احنا نبني ان احنا ننتقل من البي تو سي ده للبي تو بي. ان انا النهارده لا، انا عايز اخدم المؤسسات. فانا عايز اروح لمدرسه او لجامعه او لشغل او كده، واقول له انت اللي تتعاقد معايا وانت تعمل معايا سبسكريبشن، تعمل معايا اشتراك، وطالما انت مشترك معايا الموظفين بتوعك الطلبه بتوعك يقدروا يستخدموا التطبيق. عايزهم بقى يركبوا مع بقيه الناس، عايز نعمل لك انت رحلات لوحدك وكده، بس انت اللي متعاقد معايا فانت اللي بتدفع لي كل شهر مبلغ بغض النظر بقى هو ركب النهارده ما ركبش جه ما جاش مش عارف ايه كل الكلام. فطبعا ده الانتقال ده كان هو اللي اكتر حاجه بتميك سنس للبيزنس. والنهارده غالبيه الايرادات بتاعت سويفل بتيجي من البي تو بي مش من البي تو سي. بس طبعا الانتقال ده كان محتاج ان احنا نمشي في التجو ده ونبني البرودكت ده. فده حاجه. الحاجه الثانيه النهارده عشان عندي 15% بس الفلوس اللي دخلت فانا معيش فلوس انمو انا بنفسي، وانا محتاج ستيل ان انا اوري نمو وانا مطروح فلوس. طب فانا اعمل ايه؟ فانا محتاج ان انا الاقي طريقه ان انا انمو من غير كاش. فممكن اعمل ايه؟ ممكن استحوذ على شركات باسهم، فاعمل تبادل اسهم، فهو يبقى بالنسبه لي ده نمو، هو جايب الايرادات بتاعته وعمال بينمو بس انا فعليا ما صرفتش كاش. وكلها شركات بي تو بي، فتكبر لي الحته البي تو بي دي اللي هي الحته اللي ماشيه اكتر في الظروف دي. فروحنا عملنا 6 استحواذات على 6 شركات في البي تو بي سبيس في الاسواق اللي احنا وير تارجتنج. فاثنين في امريكا اللاتينيه المكسيك والارجنتين، واربعه في اوروبا تركيا وانجلترا واسبانيا والمانيا، وكلهم نفس الفكره تبادل اسهم وتيجي. طبعا المشكله اللي حصلت انه طبعا لما انت تعمل تبادل اسهم لحد وبعد كده السهم بتاعك انت بينهار، طبعا هو بالنسبه له بقى انت الاسهم اللي هو خدها طبعا قيمتها ولا حاجه من القيمه اللي هو كانت المفروض تبقى لما هو خد. فهي تبادل اسهم على قد ما هو، وطبعا انت ممكن تبص لدي ان هي ميزه للسويفل. انا النهارده بديك الاسهم ولو نزل انت بتنزل معايا، بس طبعا فهي حلوه في كده ان انت ما دفعتش كاش، انت كله الانترست كله الايند، كله بيشتغل مع بعضه وكله مشترك في شركه واحده بتاع ايه. بس طبعا مشكلتها ان انت لما السعر بينهار بشكل كبير جدا بتبدا الشركات دي طبعا الاسهم اللي خدتها منك ملهاش قيمه قوي. فده اللي بيعمل المشكله. طب وازاي تعاملت مع الموقف اللي هو شركه انتوا استحوذتوا عليها ودلوقتي كنتوا فاكرين ان الاسهم هيبقى سعر معين وبقى السهم دلوقتي قيمته اقل بكتير؟ اتعاملت ازاي كسي اف او؟ بص هو في الاخر هي برضو هي المشكله دي مش بس مشكله للشركات السعوديه، صح، مشكله للشركات، للمستثمرين اللي معاهم الاسهم دول، للموظفين اللي عندهم. انت بدات ان انت كنت تتكلم على الموظفين اللي هو كان المفروض يبقى في مبلغ معين لو على قيمه السهم ده، قيمه السهم دي تراجعت. فطبعا ده مشكله اكروس يعني. بس هو في الاخر انت بتقول طيب هل انا النهارده يعني ايه اللي انا في مقدرتي ان انا اعمله وايه اللي انا متحكم فيه واحنا كلنا بنعمله. وفي الاخر في حاجات بره تحكم كل الناس. وبعد كده في الاخر الشركه دي، طب ما هي الشركه دي برضو في السوق برضو، فهي برضو حتى لو انت ما كانتش كانت معاك، ما هي كانت ممكن ما تاثرش بنفس الطريقه عشان مش سباك ومش طرح في البورصه مش عارف ايه، بس برضو كانت قيمتها هتقل برضو لان هو السوق كله نازل. فطبعا هو لما جه معاك يمكن حصل الامبليفيكيشن ده اكتر. فاللي احنا قلنا لهم ان هو يا جماعه يعني اللي عايز يكمل يكمل واللي عايز يرجع. ففي ناس كملت معانا
وفي ناس لا قالت خلاص نرجع تاني انتوا الاسهم اللي المفروض تدوها لنا في سويفل ما ناخدهاش، واحنا نرجع ناخد الاسهم الشركه اللي احنا اديناها لكم. ففي شركات خلاص رجعت ودلوقتي بتشتغل هي بشكل منفصل، وفي شركات كملت جوه سويفل، وسيبنا الاختيار لكل واحد انه يختار عايز يكمل مش عايز يكمل. طب قد ايه الموضوع كان صعب عليك انك تتعامل في الموقف ده مع مستثمر ابتدوا معاكم من الاول ودلوقتي الدنيا عماله بتقع جامد؟ بص طبعا من ناحيه اكيد صعبه جدا فكره ان انت في الاخر دي برضو دي فلوس الناس، والناس فاهم استثماراتها معاك، والناس يعني تمنيتك على الفلوس دي وكده، فطبعا فيها صعوبه اكيد ان انت بالنسبه لك ان انت كانها فلوسك، فاهم قصدي؟ انت زعلان عليها زي ما زعلان على فلوسك، زي ما زعلان على فلوس الموظفين، زي ما زعلان على فلوس كل الناس، ان هو في الاخر كان ممكن يكمل. بس من ناحيه تانية في الاخر برضو هو المستثمر ده عنده محفظه استثماريه، هو مش مستثمر معاك انت بس، هو بيستثمر معاك، بيستثمر في السوق، هو بالنسبه له عنده استثمارات تانية بيبقى المخاطره بتاعتها اعلى، العائد بتاعها اعلى، بيستثمر معاك انت كمخاطره اعلى بس عائد اعلى. فهو في الاخر برضو المستثمر ده عاده هو مش يعني ما جابش كل فلوسه واداها لك وحطها معاك، هو المستثمر ده عنده محفظه استثماريه، عنده استثمارات كتير، عنده توزيع مخاطر وهكذا. فبالتالي انت كشركه في الاخر انت بتخدم هدف معين هو عنده في المحفظه دي كلها، وممكن الدنيا تعلى ممكن تنزل، وفي الاخر المخاطره دي جزء من العائد اللي هو بياخده. فطبعا صعب على المستوى الشخصي وصعب على مستوى العلاقه اللي انت عندك والمستثمر ده في الاخر كاشخاص، انت بقى اشخاص عندك معاهم علاقات قويه جدا، وبتبقى دايما عايز احسن حاجه ليهم، وعايزهم هم ينجحوا زي ما انت عايز تنجح، وعايزهم هم يوروا ارقام، والمستثمر ده نفسه عنده مستثمرين تانيين هم مستثمرين فيه، فهو برضو عايز يوريهم ارقام وهكذا. بس في الاخر هو مخاطره معينه وعائد معين، وده وارد جدا هو يحصل. وبعيدا عن المستثمر نروح للحته الاهم وهي الموظفين. انتوا في مايو 2022 عملتوا البورتفوليو اوبتمايزيشن، وساعتها ابتديتوا تشفتوا اكتر على البي تي بي زي ما انت بتقول، وساعتها 30% من موظفين اضطريتوا ان انتوا ان هم ما يشتغلوش معاكم. الموضوع كان عامل ازاي عليك؟ يعني مستثمر ماشي انت جزء من البورتفوليو بتاعه، بس دي حياة شخص. هي دي اصعب حاجه اكيد، مليون في المية هي ديفينتلي دي اكيد اصعب حته في الموضوع كله. واصعب حته ان انت بتبقى حاسس طب هو يعني اول حاجه بتجيلك طب انت كنت المفروض عينت الشخص، يعني لو انت مش متاكد مليون في المية ان انت الشخص ده يقدر يكمل معاك، بس هو للاسف اجان انت الشخص ده تعين لسبب معين عشان يعني يعمل حاجه معينه، بس للاسف الدنيا اتغيرت والظروف اتغيرت. بس طبعا معاك مليون في المية دي اصعب حته، واصعب حته هي لغايه ما الناس بتلاقي شغل تاني. يعني اصعب حته هي اول شهر شهرين والناس لسه بتترانزيشن. طبعا يعني اهم حاجه الحمد لله الناس الغالبيه العظمى، وده يعني في الاخر الناس شاطره جدا جدا جدا، وفي الاخر اللي بيشتغل في المكان ده والناس كانت بتشتغل شغل مش طبيعي، بتدي بشكل مش طبيعي، بتتعلم بشكل مش طبيعي. فالحمد لله الحمد لله الحمد لله في الاخر سواء في مايو او في نوفمبر الناس كلها اشتغلت شغلات حلوه جدا، والحمد لله يعني كلها في اماكن تحفه. بسبب هم مش بسبب اي حاجه، بسبب هم ان هم قد ايه هم كانوا بيشتغلوا وبيتعلموا وبيدوا مش كده. فطبعا يعني بس طبعا في مرحله في النص، وفي الاخر دي ما بتحصلش تاني يوم، ففي مرحله في النص لغايه ما الناس دي بتلاقي الحاجات الحلوه اللي هم لقوها. فطبعا دايما عندك بقى التأنيب الضمير الفظيع ده اللي هو طب الناس يا جماعه ما كانتش في التعيين من الاول. بس الحمد لله يعني في الاخر بسبب قد ايه الناس شاطره بتلاقي الناس اكشف في اماكن كتير منها احسن من سويفل يعني في الاخر يعني. من ناحيه البورتفوليو اوبتمايزيشن احكي لي اكتر. يعني انت قلت ان انتوا كنتوا عاملين خطه على اساس ان انتوا جزء كبير من الفلوس هتخش دخل في الاخر 15%، ابتديتوا وتغيروا الخطه، وده بالزبط. كان ابتدى في مايو 2022 بالظبط. احكي لي بقى الخطه دي كان المفروض يبقى شكلها عامل ازاي، بعيدا عن ان انتوا للاسف اضطريتوا ان انتوا تشيلوا 30% من الموظفين. الخطه دي كانت هتتضمن ان احنا اول حاجه اسواق العملات بتاعتها مستقره اكتر، فده لسه مثلا كان ورا جزء من المكسيك، جزء من انجلترا، جزء من اسبانيا، المانيا، الحاجات دي ان احنا نحاول نخرج بره شويه تراجع العملات الحاد، فده كان هدف رئيسي. الهدف الثاني هو موضوع خدمه المؤسسات مش خدمه الافراد، عشان لو بشتغل اكتر بعقود وباشتراكات اكتر ما بشتغل بحجز، والحجز حصل ولا لا. كانت برضو بتعتمد على فكره ان انا ما يعني بعد مايو 22 ما فيش قوي اسواق جديده دلوقتي، تحاول قدر الامكان التركيز على ان انا اكبر جوه السوق نفسه اللي انا فيه. طبعا معتمده باي ديفينيشن عشان انت نقلت اكتر للشركات من الافراد، ما بقاش عندك كميه التسويق اللي انت كنت هتعمله، لان انت ما بقتش عايز تعتمد على عدد كبير جدا من الافراد، بقيت عايز تعتمد اكتر على ان انت اوريدي عندك ملايين الناس اللي اوريدي عندهم الابلكيشن، فانت عايز تعتمد على الناس دي، تحاول قدر الامكان تركب اكتر، تحاول تحسن الخدمه، بس خلاص مش محتاجين ان احنا ملايين كمان من الناس تنزل الابلكيشن. فدي يعني كانت خطوط عريضه يعني.
ايه بقى اللي خلاك تقرر خلاص انا همشي من فول تايم لبارت تايم وادفايزر واروح حته تانية؟ ان احنا كنا عملنا العدد هيكلف في نوفمبر دي طبعا، والناس كتير قوي مشيت كده، فاللي هو مش منطقي انك تفضل تاخد مرتبك كده واللي هو انت اصلا ما فيش فلوس وانت ماشي الناس وفي بتاع. فاللي هو ما انت لا هتقعد تاخد مرتب مش منطقي في الظروف اللي انت فيها، ولا هتقعد من غير مرتب برضه. فاللي هو احسن حل خلاص ان انت تروح تعمل حاجه تانية وتمشي انت حياتك الشخصيه والماليه من ناحيه تانية، وتفضل تسبورت هنا من غير ما انت محتاج فلوس منها، فانت مش محتاج حاجه، فالدنيا تظبط يعني. انت لحد دلوقتي لسه ادفايزر. تفتكر سويفل هتقدر ترجع تاني وتكمل القصه اللي هو احنا علينا وتعدي ان شاء الله وتعدي ان شاء الله ان شاء الله؟ تفتكر لا بص، اول حاجه طبعا هو اول حاجه مصطفى، صح؟ هو في الاخر في حاجات كتير ممكن تحصل ابس اند داونز وكده، بس هو في الاخر هو مصطفى هو وصل سويفل ل1.5 مليار، يقدر يوصلها لاعلى واعلى. فانت في الاخر عندك واحد هو اكبر اسيت لسويفل، فاهم قصدي؟ انا بيرسون ليفل، فده موجود، فهو از لونج از ان هو موجود ديفينتلي. الحاجه الثانيه، الشركه اوريدي النهارده من الشركات القليله في المنطقه اللي اوريدي واصله ربحيه كامله وبقى لها 10 شهور اولموست في ربحيه، وربحيه كاش فلو، يعني مش بقى مش ابداع مش كده، يعني الشركه بتدخل كاش. الشركه بعد بيع المكسيك دي عندها كمان كاش اون بالانس شيت، فتقدر النهارده ان هي تنمو تاني. وفريق تحفه، وفي ناس كتير جدا لسه موجوده، وفي ناس حتى جوين جديد وشبيه كده. ويبقى ان هو يعني كتير قوي من الفاندمنتالز اصلا، حجم السوق، فكره المشكله بجد اللي انت بتحلها، الحاجات دي كلها لسه موجوده. انت طلعت واتخبطت وسباك وقعت وسعر سهم وفاينانشالز وحاجات استحواذات تحتاج ما تكملهاش، كل الكلام ده. بس في الاخر هو يعني انت النهارده هي سويفل في الاخر بعيدا عن كل التفاصيل، ايه اللي وصلها ل1.5 مليار؟ وصلها مصطفى، وصلها فريق معاه، وصلها فكره القصه اللي هي بتروح وراها، وصلها فكره ازمه سوريا بتحاول تحلها، والحاجات دي كلها لسه موجوده. فما فيش اي حاجه تستدعي ان هي لو وصلت قبل كده مش توصل تاني. بس ثقه المستثمرين غالبا اتغيرت شويه لو ما يعرفوش التفاصيل دي. بص اكيد ودي اكيد هتاثر في المدى القصير ان انت تعرف تجيب فلوس تاني وكده. بس انت برضو احتياجاتك انت الماديه قلت بسبب ان انت بقيت انت نفسك اوريدي بتدخل كاش، فانت بقيت انت بس محتاج فلوس لو انت بتبدا سوق جديد. فبقيتش انت محتاج قبل كده، انت كنت محتاج فلوس كمان عشان انت جوه السوق نفسه تعرف تكمل، عشان انت لسه بتحرق فمحتاج فلوس. دلوقتي انت بقيت بس محتاج فلوس لما تروح سوق جديد. فما بقتش، ونقدر نرجع تاني برضو نعمل M&A تاني برضو باستخدام تبادل اسهم تاني ونصدق. في حاجات كتير ممكن تعمل تاني. طبعا اكيد في مستثمرين هيبقوا خايفين، في ناس مش تيجي، في ناس مش تحط فلوس تاني، ده اكيد وحقهم، يعني اتخبطوا جامد والدنيا طلعت ونزلت جامد قوي والاكشن جامد بزياده يعني، فحقهم وطبيعي جدا. بس في الاخر يعني في الاخر سويفل ما كانش في احد في سويفل بيملك اكتر من 15% من الشركه، فهو ما فيش مستثمر واحد هو اللي حط فلوس ولا سويفل او عمل سويفل او كده. في الاخر سويفل اتعملت من مصطفى ومن الفريق بتاعه، فهو يقدر يعملها تاني ويقدر يجيب مستثمرين تانيين ونكمل. انت لسه لحد دلوقتي ادفايزر وشغال بارت تايم. ايه الخطه اللي في رايك ممكن ترجعهم تاني؟ ايه الخطوات؟ لا بص، هي يعني هي في الاخر هو في الاخر يعني هي النمو، هي ما فيهاش يعني قصدي احنا ممكن نقعد هنا ونقعد نقول لا وربحيه واستدامه ونمشي بالراحه وناخد خطوات بطيئه ونطلع سنه ونتاكد ونبني قواعد، كل الكلام ده حلو ولازم يتعمل وما فيش فيه مشكله خالص يعني. بس في الاخر ايه اللي بيوصل الشركه ان هي تبقى بمليار و2 مليار و10 مليار؟ هي الشركه اللي بتنمو. ممكن بقى نقارن، ممكن مش 10x، ممكن 5x، ممكن 3x، ممكن يبقى بتاع، بس في الاخر هو النمو. يعني في الشركه هتبقى ب 10 مليار 100 مليار عشان بس انه نقعد ونركز وبالراحه وكل حاجه وسنه ونطلع ويلا نجرب يعني. لا، لو احنا النهارده هنبني شركه بالحجم ده هنجري. ممكن بقى واحنا بنجري نعمل حاجات مختلفه، ممكن ما نكسرش حاجات بنفس الطريقه، ممكن نعمل حاجات، بس في الاخر لازم هيبقى في جاريه تانية اللي هو يلا نجري تاني، يلا نلونش تاني. اتعلمنا كتير فهناخد الحاجات دي انت كونسيدريشن، بس يلا نجري. ايه الحاجات اللي اتعلمتوها في رايك؟ طبعا اول حاجه اختيار الاسواق، ان انت النهارده كان عندك اسواق عملاتها وقوه شرائيه فيها. يعني الفكره لما سويفل بدات كان الحلم ان انا النهارده نرجع تاني فكره ان انا عايز كل الناس تقدر تعمل ده، تقدر تروح كده. فاعمل ايه؟ اروح لافقر دول واكتر دول الناس فيها مش عارفه تروح الشغل، مش عارفه تروح الجامعه، وافتح الخدمه هناك. بس هي مشكله ان انت لو عملت كده ولما هتعمل كده مش هتعرف توصل بالشركه لقوائم ماليه تعرف تريز عليها وتاني وتكمل، فتعرف توصل للميشن اللي انت عايزها. ففي الاخر خلاص انت بتقول انا اكيد بالنسبه لي وجودي في باكستان مثلا بيقدم خدمه للناس على الارض اكتر من وجودي في المانيا، اكيد يعني ما فيهاش كلام.
بس لو انا مش لو رحت باكستان مش هعرف اكمل ومش هعرف اجيب فلوس كفايه ومش هعرف اوصل، فانا ما فيش حاجه اعملها دلوقتي. فانا محتاج دلوقتي اروح الدول اللي اكشلي هعرف ادخل منها فلوس واللي بربحيه اعلى واللي واللي بكرنسي بعمله اقوى، واوصل لمعدلات ربحيه فيها. وبعد كده احاول ان انا اخد فلوس دي وارجع استثمرها في دول ممكن يكون بقى الوصول فيها للربحيه هيحتاج وقت اطول عشان القوه الشرائيه اصلا كده. فاعتقد هي بس محاوله موازنه اكتر الجري ورا الفيجن والتاثير وانك بجد تلمس حياه الناس وكده، بان انت برضو تعرف تحقق معدلات ربحيه وكده تخليك تعرف تفضل تجيب فلوس اكتر وكده وسعر سهمك يزيد عشان تعرف تجيب الفلوس اللي ترجع تعمل بيها التاثير ده. صح. بس تقييم الشركه او السوق دلوقتي يختلف كتير، لان البلاد اللي كنتوا بتشتغلوا فيها السبب ان سويفل it makes sense فيها ان مفيش هيكلة في الدول دي اللي تقدر، السوق كبير قوي بس مفيش اي هيكلة في حاجة زي انفراستراكشر، حاجة صح. زي ترانسبورتيشن لسه مليون في المية. بس ده لينكت برضو الفكرة بقى البي تو سي والبي تو بي، انت عندك حاجة مليون في المية. عشان كده برضو انت لما بتبدا في الماركتس دي بتبدا بي تو سي، هو اصلا انت هتبيع لمين اشتراكات ومين اللي هتدي له سوفت وير ومين هتدي له اصلا مفيش حاجه، فانت محتاج تجيب له اتوبيسات وتديها للناس. عشان كده زي ما انت بتقول لما انت بتروح دول زي باكستان وكينيا باي ديفينيشن انت بتشتغل اكتر بي تو سي عشان انت ما عندكش اصلا اي بنيه تحتيه تبني عليها. بس لما بتروح دول اوريدي فيها بنيه تحتيه احسن بتبتدي انت دورك يتحول من ان انت يا جماعه مفيش حاجه خالص وانا هبني لكم بنيه تحتيه، لان احنا ازاي نحسن، ازاي نوبتمايز، ازاي استخدم السوفت وير بتاعي ان انا نفس الاتوبيس ده اللي كان بيبقى عليه مثلا 10 لا يبقى عليه 14 مايكرو باص، يبقى مليان على الاخر، فقلل التكلفه شويه. فبتبتدي زي ما انت بتقول انت زي ما انت يور سيتنج بيرفكت ان هو سويفل اصلا مبنيه للاسواق اللي ما فيهاش حاجه، بس دي سويفل البي تو سي، سويفل الاب، سويفل كده. بس برضو بقى في جزء كبير من سويفل دلوقتي هو السوفت وير نفسه، ازاي النهارده بحسن الطرق الباث اللي بياخدوا الاتوبيس، ازاي اقرب الستيشنز من الناس، ازاي الناس بدل ما تمشي 7 دقايق الاتوبيس تمشي دقيقتين، ازاي الناس تبقى بول مع بعض اكتر شويه. فبدا يبقى في حاجات كتير في سويفل في الجيرني عباره اكتر عن تحسين واوبتمايزيشن مش بتاع، ودي بقى اللي بتمشي كويس في الاسواق اللي هي اوريدي فيها بنيه تحتيه وفيها قوه شرائيه اعلى. فالشيفت خلاص ممكن يبقى خلاص اكتر على حته السوفت وير وحته اللي هو البي تي بي، ونبعد عن البي تي سي شويه لان السوق مش كبير كفايه في البلاد اللي ما فيهاش مخاطر العمله. ودلوقتي خلاص عندهم حته اللي هو البنيه التحتيه موجوده واقوى بكتير. بالظبط. من احنا اتكلمنا على النمو السريع، لما الواحد بينمو كتير دلوقتي المخاطر بتبقى اعلى بكتير. في اي learnings او في اي حاجه كدرس ممكن تقوله لنا عن ازاي انمو بشكل كبير بس مش كبير كفايه ان ممكن الموضوع يوصل للحصل؟ يعني لو عندي بتاع كنا عملناها احنا، بس يعني خليني اقول لك ايه المشاكل اللي النمو السريع بيؤدي ليها، فبالتالي ممكن نبص عليها من الناحيه الثانيه. طبعا اول حاجه انت مع النمو ده طبعا فلوس، اول حاجه انت بتحرق اكتر بكتير بالديفينيشن، ان انت النهارده كل ماركت جديد انت بتبدا فيه، كل مشروع جديد، كل منتج جديد محتاج له بادجت عشان يبدا، عشان يجري، عشان تعمل له تسويق وكذا. فانت طبعا من الناحيه الماديه انت بتزود الضغط على نفسك. تاني حاجه التعيين، انت بتحتاج تعين ناس كتير جدا في نفس الوقت عشان تحقق كل ده. فبيحصل كذا حاجه، اول حاجه بتحتاج انت تدفع اعلى من السوق عشان تعرف تجيب الناس بسرعه، فبالتالي بترفع على نفسك التكلفه. تاني حاجه ممكن يبتدي شويه تبتدي ان انت ما يبقاش عندك نفس البروسيس انك تعين حد اللي يكون فيها تفاصيل كتير، تخليه يعمل كيس ستاديز، تخليه ريفرنس تشيكس، فممكن ساعتها يبتدي تعمل اخطاء في التعيين عشان انت مش ماشي بنفس السرعه. تالت حاجه انت مش ان انت مثلا بتعمل حاجه فتتعلم منها فتعملها في السوق اللي بعديه فتحسن، لا انت بتتعلم بالتوازي. فانت نفس الغلطه ممكن تكون بتاع مثلا تعملها في 3 بلاد في نفس الوقت، وبعد كده بتعملها بدل ما انت كنت تعملها في بلد في بلد ورا بعض. طبعا التركيز النهارده بدل ما انت الشخص مثلا قاعد هو مركز مثلا في مكان واحد، لا هو بيمشي دي وفي نفس الوقت هو بيلونش بلد جديده، فطبعا بتأدي ان انت تركيزك شويه بيبقى اقل. الكالتشر عامه بتاعت التيم، انت في الاخر لازم يكون عندك نورث ستار، لازم يكون عندك حاجه معينه انت التيم كله ماشي وراها ومركز عليها. صعب جدا ان انت اعمل دي بس، اعمل بروفيتابيلتي بس، جروث بس، اكسبانشن بس، في الاخر لازم الناس تركز وتجري ورا حاجه يكون في الاين بتاع. فانت لو انت ماشي ده صعب قوي ان انت في نفس الوقت
تركز على حاجات تانية عشان انت خلاص النورث ستار هي ان انا بلونش. فهي الفكره اعتقد انت بس محتاج تلاقي البيس اللي انت تقول طيب انا النهارده اكيد وانا بنمو ما هو يعني ما فيش فري لانش، فانت اكيد لو انت بتنمو اسرع هتعمل غلطه اكتر وهتصرف اكتر، دي اكيد. بس انت شايف بقى فين البالانس اللي انت شايفه. البالانس ده بقى جزء منه انت على حسب انت وضعك ايه، انت معاك فلوس قد ايه في البنك تقدر تصرفها، انت ايه التارجت اللي انت لو وصلت له حاسس ده هيفرق معاك في ان انت تجيب مستثمرين وتجيب ناس، معاك تيم حجمه عامل ازاي عشان تقدر ان هو كل واحد يركز في حاجه، الكوفاوندرز كام واحد وممكن يقسموا الشغل ما بينهم ازاي. فمحتاج يعني تفضل توصل لحاجه تقول طيب هو دي سريعه كفايه كنمو ان هي توصلني للتارجتس اللي هتخليني سواء بقى محتاج فلوس زياده مستثمرين، في عندي منافس فانا محتاج اوصل للسوق قبل ما هو يوصل. في اسباب كتير قوي ان انت عايز تكون اول واحد تعين، اول واحد تاخد السوق، اول واحد تلم فلوس، اول واحد تفايل بيتنت. فانا محتاج امشي قد ايه عشان اوصل لده، وفي نفس الوقت انا محتاج ابقى بطيء قد ايه عشان ما احرقش فلوس اكتر من اللي معايا، عشان التيم ما يجتش ديستراكتد بزياده. وهتعمل جادجمنت كول على مكان في النص، والجادجمنت كول دي لو انت بعد كده السوق جري جدا، الجادجمنت كول بتاعتك هتبقى ان انت كنت بطيء وان انت ما جريتش كفايه. ولو السوق وقع الجادجمنت كول دي هتبقى ان انت حرقت زياده. فانت محتاج تتقبل فكره ان الجادجمنت كول دي هتبقى ان هايند في حد هيقول لك ان انت كنت غلط، بس مش مشكله. هو المهم ان انت خلاص انت بيزد على كل اللي انت شايفه، انت شايف ان هي دي النقطه اللي انت مرتاح ان انت لو رجع الوقت تاني، بس لو رجع الوقت بالحاجات بس اللي انت كنت تعرفها وقتها مش بحاجات انت عرفتها بعد كده، هتعمل نفس القرار. ايه الدروس التانية بعيدا عن النمو السريع؟ طبعا في فكره ان انت لما تطرح في البورصه، انت تطرح في البورصه في وقت معين بمعدلات فايده معينه بظروف سوق معينه. ظروف سوق دي ممكن تتغير اسرع بكتير ما انت تتخيل انها تتغير. فانت النهارده بتقول طيب انا النهارده هو انا لازم يعني انا فعليا انا جاهز لده. انا لو ما كنتش جاهز ما كنتش طرحت، ما كنتش مستثمرين جم، ما كنتش اصلا ادوني موافقه على الطرح. بس هل انا جاهز لسيناريو مختلف تماما ممكن يحصل اول ما ده؟ ففكره اعتقد بس السيناريوهات المتعدده بكتير وفكره، بس برضو لو انت عملت ده وخدت سيناريو مختلف وما خدتش قرار بيزد على ده وما تحققش السيناريو ده، هتقول يا ريتني كنت عملتها، ده انا فوتت على نفسي فرصه. فهي بس فكره انك تعمل السيناريوهات دي، تحط عليها احتماليات، تحط عليها ايه اللي ممكن يحصل، وتقرر والله لو هو في احتماليه 20% ان انا الموضوع هينهار، انت تقرر هل انت مستعد تاخد الريسك ده ولا لا، هل المستثمرين بتوعك مستعدين ياخدوا الريسك ده، هل الموظفين مستعدين ياخدوا الريسك ده ولا لا، وتقرر. فهي الفكره كلها ان هو في الاخر القرار كده هيبقى دايما قرار في حته جادجمنت، في حته سبجكتيفيتي. بس هو مهم ان احنا تبقى الفاكس كلها واضحه، تبقى السيناريوهات واضحه، الاحتمالات بتاعتها واضحه، وبعد كده بقى كل واحد ليه ريسك ابيتايت مختلف، كل واحد ده بياخد مخاطره ده ما بياخدهاش كده، كل واحد يقرر في الاخر مع كل واحد في الاخر عنده مجلس اداره وعنده مستثمر. يعني في الاخر هو مش قرار عشوائي وفردي، يعني هو في الاخر ما الشركه دي ما هي ليها اداره، ليها مجلس اداره، ليها مستثمرين، ولو انت بتاخد قرار فوق الديليجيشن بتاعتك لازم تطلع بيه. فهو في الاخر يعني في الاخر حط بتاعه وامشي في بروسيس والقرار هيتاخد خلاص. ان شاء الله سويفل ما تكونش اول ومن القليلين اللي طرحوا في الناسداك بسبب الاكسبيرينس دي. ايه التعليمات بقى الشركه دلوقتي عايزه تطرح في ناسداك من المنطقه بتاعتنا؟ بص برضه فكره التعليمات اي حاجه طب ما كنت عملتها انا وكنت حافظت على سعر السهم، خلينا نبعد عن التعليمات بس نقول يعني نقول من الغلطات يعني. طبعا هو الفكره كلها ان انت اول حاجه يعني خلينا نقول شويه الحاجات اللي احنا كان بيجي لنا بوش باك عليها لما كنا نبقى في ناسداك. اول حاجه انت هنا ليه؟ يعني انت ما عندكش سوق في امريكا، ما بتشتغلش في امريكا، ما حدش يعرفك، ما عندكش براند، ما عندكش اتوبيسات، انت هنا بتعمل ايه؟ ما تروح تطرح في السوق بتاعك يعني. فده كان اول حاجه. وكنا بنشرح للناس يا جماعه اول حاجتين، اول حاجه هي جلوبال اوبريشن، انا النهارده شغال من اليابان لتشيلي، فانا ما عنديش مكان اطرح فيه معين، فانا بطرح في بورصه عالميه في الاخر. والحاجه الثانيه ان احنا وقتنا كان في الشرق الاوسط ما كانش فيه فعلا ان احنا ما نقدرش نطرح عشان ما لسه ما وصلناش للربحيه. طبعا اكيد فكره ان انا اطرح في الهوم ماركت او اطرح في المكان اللي شغال فيه دي احسن حاجه. فانا النهارده شركه مثلا بشتغل عن شغل كبير في السعوديه، عن شغل كبير في الامارات، اكيد احسن حاجه ان انا اطرح في واحده من الحاجات دي. فده اكيد احسن اوبشن. طبعا الحاجه الثانيه، المشكله الثانيه ان انت المليار دولار ده سورت اوف كده المينيمم ان انت تكون يا دوبك مرئي صح، لان انت جنبك شركات بالتريليونات. فده يعني اللي هو الحد الادنى اللي هو انت يعني ولا حد، بس يعني اوكي يعني هنبص عليك بصه في سريع. وانس بقى انك بتنزل تحت المليار ده انت مش موجود. يعني فاهم قصدي اللي هو انت يعني ما يمين يعني فاهم قصدي في 5000 شركه اكبر من يعني ما انت فاللي هو برده طبعا الطرح كله بيبقى على حجم اعلى، كل ما ده بيخليك مرئي، عندك ناس بتكفرك، عندك مستثمرين، عندك الريسيرش كده. فطبعا اجان لو انت يعني في حالتنا كنا مستعجلين عشان عايزين فلوس،
بس لو انت مش مستعجل وممكن تستنى وتطلع بتقييم اعلى فتبقى شركه اكبر فيبقى عندك فيزيبيليتي اكتر، اكيد ده برضه احسن. في اي حاجه انت ندمت عليها؟ طبعا اكيد نرجع تاني فكره الموظفين، يعني اكيد التعيين يعني دي طبعا الحاجه الوحيده انت دايما هتبقى ندمان عليها، تقول لو كنت عينت عدد اقل كان هيبقى اللي اوفس اقل. فدي اكيد بس غير كده لا. تفتكر ممكن يوم من الايام ترجع تاني؟ فين؟ من بارت تايم بقى لفول تايم بص كل حاجه ممكنه، لا كل حاجه ممكنه، يعني قصدي ما فيش اي حاجه، اكيد كل حاجه ممكنه يعني في الاخر بص يعني ما فيش قوي اللي هو تخطيط اللي هو انا 10 سنين، فاهم قصدي، يوم بيومه وكل فرصه وكل وضع يعني. تفتكر لو ترجع تاني هتعمل نفس الموف من مولس؟ مليون في المية دي احلى موف في حياتي. اشمعنى؟ لا بص سويفل دايما هتفضل يعني بالنسبه لي حاجه يعني مختلف خالص عن اي حاجه قبلها اي حاجه بعدها. الناس، القصه، الطرح، النمو، الجلوبال اوبريشن، الطرح في امريكا، المنتج نفسه، التطبيق، الميشن، يعني لا حاجه ثانيه. نروح ليك انت كيوسف، احساسك كان ايه ان انت تبقى اصغر سي اف او في ناسداك في سن اقل من 30 يعني؟ كان ايه احكي لي عن الهاي دي. بص هي هاي، بس هي في الاخر يعني في الاخر برضه هي وضع، يعني قصدي انت في النهايه هو يعني انت مش فاهم قصدي، مش ان هو ناسداك بتدور على يعني فاهم قصدي، هو في الاخر وضع انت كنت شايفه الشركه نفسها طلعت، فهو في الاخر يعني اكيد الحمد لله وتحفه كل حاجه، بس هو في الاخر انت بتحط في مكان معين في وقت معين وده ليه نتيجه، فاهم قصدي، فهو مش ان هو يعني بيعملوا مسابقه ويشوفوا مين، فاهم قصدي، هيبقى اصغر واحد يعني هو في الاخر يعني وضع وفرصه حلوه وصدفه ان هي سويفل طلعت في الوقت ده وانا كنت في سويفل كاف، فيعني اكيد الحمد لله واكيد تحفه كل حاجه، بس يعني اللي هو في الاخر الحاجات دي كلها بتبقى ظروف قوي، فاللي هو يعني ما بتبقاش عايز ان انت تقعد تفكر تتشيز الحاجات دي، لان في الاخر عمرك ما تقدر تظبط حاجه زي كده، هي في الاخر هتيجي مع ظروف معينه او مش تيجي يعني. احنا الطريقه اللي بنمشي بيها في مغامره ان احنا بنيجي باسئله، وبعد كده اللي هو عادي ممكن نبتدي نتكلم في حاجات تانية، يعني مش كل الاسئله اللي قريت لك الاسئله اللي قبليها احنا ما مشيناش طريقه ممنهجه قوي. فدلوقتي خلاص احنا بقالنا شويه بنتكلم بره السكريبت، حتى في السكريبت يعني الواحد كان مش كان دلوقتي مش مصدق ان انت هنا بالعكس شكرا ان انا هنا. انت عامل شغل رهيب يعني، فاللي هو ان انا واحد ما شاء الله عندك يعني لاين اب في مغامره تحفه يعني، فشكرا بالعكس يعني انك حطيتني بقيت ناس يعني ما شاء الله عامل ابسودز تحفه يعني. لا خالص. والله يعني جد دلوقتي مش مصدق، ونبعد عن السكريبت، حتى السكريبت اللي كنا كاتبينه الواحد فاهم في الموقف نفسه مايو 2021 ولا 22 بينساه بقى، الواحد عمال بيحضر. لا ما شاء الله عليك يعني، حضرت لا بالعكس. تقييم ولا تقويم، كله ماشي الحاجات دي كلها. لما جيت اعمل الريسيرش، كمية الناس اللي اتكلمت معاها وقالوا يوسف سالم ده مفيش زيه، غالبا هي اللي وصلت ان يبقى في انترفيو النهارده، حد يبعت لك على لينكدين وترد عليه، وكتير منهم اللي هو يوسف سالم ده احسن حد انا اشتغلت معاه. انا مش بقول لك كده وخلاص، جنوني. ايه سرك؟ لا انت غالبا بس نقيت الطف ناس بس. لا ما اظنش. لا بص هو يعني طبعا اول حاجه لو انت كنت مع ناس سيفل، هو احنا برضه عندنا ناس سيفل يعني حاجه تحفه يعني، وكالتشر كانت تحفه، والناس بجد يعني شو اللي هو بقى بوث انا بروفيشنال ليفل والناحيه الشخصيه يعني الاثنين الناس جميله. لا بس بص بجد يعني الحمد لله بجد كان يعني عشان كده كنت تسالني اللي هو النقلات ايه وكده، حظي حلو ان هي دايما كانت النقلات يعني. انا بدات اللي هو اول حاجه في الدوحه كان تدريب اتحول لشغل، حد كان بيشتغل معايا في الدوحه راح الشغل بتاع دبي اللي هو مولس البسمك التاني اشتغلت معاه، وبعد كده كنت اشتغلت مع مصطفى نقلت سويبل، اشتغلت مع ناس في اي كيو، فالحمد لله سو فار كل النقلات اللي عملتها كانت دايما الناس اوريدي اشتغلت معاهم شويه كده. فبصراحه بحس اللي هو يعني لا لما انت بجد اللي هو بتشتغل مع ناس كويس والناس بتشتغل كويس والدنيا كلها حلوه وسهله، واللي هو يعني مفيش اي حاجه اللي هو خلاص كل واحد بيعمل احسن حاجه عنده، واللي هو
خلاص يعني اللي هو الدنيا هتظبط. ابس اند داونز بقى، حاجات حلوه هتحصل، حاجات وحشه هتحصل، كل الكلام طبيعي. بس هو في الاخر خلاص يعني احنا كلنا فيها مع بعض كده. الناس تعرف سوبر يعني برضه فظيع يعني. هو بالعكس كان ممكن جدا حد يقول لك انت فاهم انت لبستنا في الحيط يعني وكده. فاصلا فكره ان الناس لسه اللي هو بالعكس يعني بتوريك برضه قد ايه اصلا الكالتشر جوه اللي هو احنا مع بعض فيها، مش اللي هو فاهم قصدي انتوا لبستونا في الحيط وانتوا ما كنتش المفروض جبتوا الناس من الاول كده. فهي بصراحه يعني فكره ان هي يبقى في اثين كلتشر حلوه في كل مكان بتخليك حتى لما بيحصل حاجات زي كده بتلاقي الناس برضو ستيل الدنيا لطيفه يعني. احساسها كلها بصراحه بويلز داون الكالتشر يعني. بس برضو انت عندك مانجمنت ستايل معين، ازاي وصلت له؟ ايه مبدئيا ايه المانجمنت ستايل ده بتاعك وازاي وصلت له؟ ايه هل كان جاي من خبرتك من مديرين تانيين؟ مش حاسس والله انا مش ستايل. حاسس الدنيا فيري فلويد وحاسس ده هو اللي بيخلي الدنيا تمشي. حاسس انه يعني بصراحه يعني اكيد انا مقدر ان هو الاداره فيها علم ولازم تتعلم وفيها خطوات وفيها ستايل يعني، مش بقلل خالص، اكيد ده علم فظيع وفي ناس بتدرسه وبتدرس كل الكلام ده. بس حاسس في الاخر في جزء كبير منه جدا فلويديتي وجينوينتي يعني. وانت فعلا بجد جينوين وانت بجد بتيجي عشان انت عايز توصل لاحسن حاجه للشركه وللناس كلها. ولو انت بجد لما بتبني التيم بجد بتحاول تدور على احسن حاجه للشركه واحسن ناس تشتغل مع بعض واحسن كلتشر في الاخر. مش حاسس انت محتاج اوفر انجينير هو انا هيبقى الستايل بتاعي ايه، هو انا همانج ازاي، هو انا هبان ازاي، هو انا لا. هو انت خلاص لو انت دي ان دي اوت انت محترم وانت بتشتغل والناس محترمه والناس بتشتغل وكله بيحاول يوصل نفس الحاجه، بحس الطبيعي ان الدنيا تمشي. وبالعكس ممكن زياده التفكير ده والزياده ان انت تحاول تبتاع هو اللي اكشلي في الاخر يخليك بتحاول تصطنع حاجه. لان هو في الاخر انا بحس ان هو طبعا كلنا برضو ما حدش فينا بيرفكت ولازم كلنا نبقى كوتش ونتعلم وناخد فيدباك وكده. بس انا بحس ان هو برضو في الاخر هو احسن دايما وضع ليك وانت بجد الشخص من غير اي تصنع من غير ما تحاول تبقى حاجه. لان هو ده اللي بيخليك قادر تبقى فلود وتتكلم وبتاع وبسرعه وتعمل انت عايزها وتخلي الناس تصدقك. وانس ان انت بتقول انا عايز يبقى عندي ستايل وعايز ابقى بيرسيفد بشكل معين وعايز ابقى كده، خلاص الناس بتشوف ان انت بتصطنع حاجه انت مش حتى لو ده احسن ستايل في العالم انت هتبقى بتعمله بشكل مصطنع فاحسن لا برضو. ده الكومن ثريد او ده معظم الناس كانوا بتقولوا اللي هو اكتر واحد جينوين في العالم. السؤال بجد يعني انت ايه لما بعت لك على لينكدين ايه اللي خلاك اللي هو تقول ماشي انا هطلع وهقول قصه سويفل ما عنديش اي مشكله لحد ما يعرفكش؟ ليه لا يعني قصدي انت في الاخر ما شاء الله you're doing البودكاست ومغامره وتحفه وبتشتغل واكويبمنت تحفه ومكان وناس وكده. ليه لا يعني انت فاهم قصدي. زي ما انا النهارده انا في سويفل مثلا ببعت لمستثمر او بقول له عايز اقعد معاك او ببعت لعميل عايز اجي بتشيلك ان سويفل تبقى البتاع. ليه لا يعني في الاخر انت فاهم قصدي. انا بشتغل انت بتشتغل انت عندك يعني ده شغلك وده زي عند شغلي. ولو هو لو دي حاجه بالعكس هتوصلنا وكده وانت بتعمل حاجه رهيبه اللي هو ليه ما بقاش بالعكس جزء منها يعني. ولما ان شاء الله بقى مغامره تبقى اكبر بودكاست في العالم كانت تفتكرني ان انا كنت من اول الناس اللي جت يعني. يا رب احنا كتيم يعني بنحاول دايما لا طبعا ما شاء ان الله. احنا نعمل حاجه اكبر مننا. الحاجه من تعاملي معاك اللي مش فاهمها وانت ازاي عندك وقت؟ بص انا برضه دي برضه حاجه بحسها اللي هو يعني لما انت اللي هو كل حاجه يلا بينا وبسرعه وتعمل وكده بيبقى في وقت. بحس برضه فكره اللي هو لا انا محتاج بقى وانظم واشوف وقتي واشوف دي تنفع ولا لا او يلا نعملها كمان شهر اما افضى وكده. بتفضل حاجات في الاخر تراكم عليك وفي الاخر اشياء عندك وقت اقل وكده. بحس لو انت كل حاجه يلا بينا هتتعمل في الاخر هيخلص اليوم هيخلص اسبوع ما عندكش حاجه تخش اللي بعديه كده. اللي بقى الحسوكه بزياده واللي هو لا انا مش وقت خالص وانا مشغول جدا ونعملها كمان 6 شهور ان شاء الله. في الاخر بيخلص انت بتبايل اب على نفسك كل الحاجات دي. فبحس برضو زي الحاجه انا كنت بتكلم بحس كل ما بتبقى فلويد بالسكيدول واللي هو يلا نتكلم في اول نص ساعه عندي فاضيه في الكالندر بغض النظر هي امتى حتى لو ليت دلوقتي حالا او كده. بحس هو ده اكشلي بيخليك تنجز.
انا مش عايز اطول عليك اكتر من لا كده. بالعكس والله انبسطت جدا جدا جدا. تخيل ازاي يعني، بالعكس شكرا بجد والله انك جبتني هنا. يعني لا يعني لو انت مبسوط جدا انا اعمل ايه؟ لا والله بالعكس طبعا، انا طاير جاست مبسوط جدا. وبجد شكرا قوي قوي لا يعني. بالعكس، ميرسي على وقتك، وانك تقعد تسجل كل ده وتقعد تedit كل ده وتنزل كل ده. ام شور جوب جامده يعني، فربنا معاك. التيم موجوده والواحد بيجتهد وان اتس ا شاء جريت تيم الله. باي ذا واي يعني، عشان برضه كده كلمتهم اوف لاين، ما شاء الله يعني معاك تيم رهيب، فاللي هو تحفه بجد. ربنا يوفقك يا رب. ربنا يخليك حبيبي.